Salam alaikum, إذا ندوزو la série d'exercices في الدرس الثالث الفيزيك les ondes lumineuses ولا la propagation d'une onde lumineuse ونبداو بالاكزرسيس 1 اللي خاصكم تعرفوا بان هذا الدرس راه بسيط لي زيكزرسيس اللي كيتحطوا فيه بساطين اللي تكون غير قاري الدرس ديالك عارف لي غولاسيون راه غادي تجاوب بكل سهوله على لي زيكزرسيس يعني ما خاصكش تضيع النقاط اللي كيتحطوا على هذا الدرس لا في الكونترول لا في ليكزامان لان غادي تشوفوا بان لي كيسيون كيبداو يتعاودوا كاين شويه صعوبه يعني فاش كيحطوا لكم في لا بارتي ديال لو بريزم وغادي نشوفوا دي زيكزرسيس اللي غادي نخدموا فيهم لا غولاسيون دو ديكارت بالنسبه لو بريزم يعني باش ما يبقاش عندكم مشكل في هاد لا بارتي هادي او نبداو ليكزرسيس. Alors on réalise une expérience en utilisant un laser, une fente de largeur réglable et un écran blanc. نفس le dispositif اللي شفنا في الدرس. Alors هنا غادي يشرحوا لنا هاد لي سامبول. بالنسبه ل A c'est la largeur de la fente. بالنسبه ل D c'est la distance entre la fente et l'écran. بالنسبه ل L c'est la largeur de la zone lumineuse centrale ولا كنقولوا يعني la tache lumineuse centrale ولا la frange lumineuse يعني بحال عطاونا les valeurs ديالهم. Alors 1 quel est le nom du phénomène observé? Alors c'est le phénomène de diffraction لان هاد le faisceau lumineux غير la direction ديالو لان بانوا لنا على هاد l'écran plusieurs taches lumineuses. Alors 2 l'angle θ étant petit ها هي l'angle θ étant petit exprimé en radians, calculer sa valeur. Alors باش نحسبوا هاد l'angle θ غادي نرجعوا لهاد لا فيغور. كنخدموا بهاد لو تريونغل ريكتانغل هنا راه ما غاديش يبان لكم قائم الزاويه غير حيت هاد ليماج 3 ديمونسيون ولان هاد لي تاج تكونوا اوريزونتال لان لا فونت فيرتيكال. في الدرس خدمنا بون فونت اللي هي اوريزونتال لي تاج كانوا فيرتيكال وبالتالي باننا دغيا هاد لو تريونغل مي راه نفس الطريقه ديال الحساب. او بالنسبه لهاد لو تريونغل غادي نجيو لهاد لونغل θ اللي بغينا نحسبوها وغادي نحسبوا طونجون θ. علاش طونجون θ؟ لان عندنا هاد لو كوتي اوبوزي عندنا شحال وعندنا لو كوتي ادجاسون. الوغ بالنسبه لو كوتي اوبوزي سي ال سور 2 لان هنايا هاد ال هو لا لارجور دو لا تاش سنترال مي هاد لو كوتي هذا سي ال سور 2 وبالنسبه لو كوتي ادجاسون سي لا ديستانس دي وغادي تعطينا طونجون θ est égal L divisé par 2D. قالوا لنا بان θ est petit alors tangente θ est égal à peu près θ وبالتالي كنلقاو لا غولاسيون θ est égal L divisé par 2D. كنديروا لابليكاسيون نيميريك لان قالوا لنا نحسبوا لا فالور ديالها. بالنسبه ل L راه عطاوها لنا بالمليمتر يعني خصنا نحولوها لمتر كنضربوها في 10 بويسونس موان 3. بالنسبه ل D راه عاطينها لنا بالمتر وكنلقاو لا فالور دو θ en radians. 3. Quelle est la relation liant l'angle θ, la longueur d'onde lambda de la lumière et la largeur A de la fente? Alors بالنسبة la relation شفناها في الدرس θ est égal lambda divisé par A. Alors ما كنبينوش منين جبناها. 4. Calculer la longueur d'onde lambda. Alors عندنا θ est égal lambda divisé par A. Alors lambda est égal θ fois A. بالنسبة θ c'est 3,15 fois 10 à la puissance moins 3 radians. بالنسبة A c'est 0,20 millimètres. Il y a 0,20 fois 10 à la puissance moins 3. Alors, غادي نلقاو lambda est égal 0,630 fois 10 à la puissance moins 6 mètres. اللي هي 630 nanomètres. 5. Quelle est la relation entre lambda, C, c'est la célérité de la lumière dans le vide, et nu, fréquence de la radiation lumineuse. Indiquer leur unité dans le système international. احنا كنعرفوا بان la vitesse est égale la longueur d'onde divisée par la période. بالنسبه la vitesse dans le vide كنرمزوا ليها ب C. بالنسبه la longueur d'onde كنرمزوا ليها بلامدا 0 مي ماشي مشكل نرمزوا ليها غير بلامدا حيت هنايا نرمزوا ليها غير بلامدا ولكن نكونوا عارفين بانها la longueur d'onde dans le vide لانها كتعلق بلو ميليو دو بروباغاسيون. او كنعرفوا بان la période c'est l'inverse de la fréquence. alors كنعوضوا هنايا كنلقاو بان سي est égal lambda fois la fréquence. alors هذه هي العلاقه اللي كتجمع ما بين هاد لي غروندور بثلاثه. او بالنسبه لي زونيتي سي c'est une vitesse. alors l'unité ديالها المتر seconde moins 1. بالنسبه للامدا longueur d'onde. alors l'unité ديالها c'est le mètre وبالنسبه لا fréquence l'unité ديالو c'est الهرتز. Alors 6 exprimer la relation entre L et lambda. alors بالنسبه ل L راه لقيناها في هاد لا غولاسيون هادي بالنسبه للامدا لقيناها في هاد لا غولاسيون. alors غادي نستعمل هاد لي دو غولاسيون. alors L divisé par 2D est égal lambda divisé par A.
ونجبدو من هنا L est égal 2D divisé par A fois lambda. Quelles sont approximativement les longueurs d'onde dans le vide des radiations bleues et rouges. يعني هنايا نعطيو des valeurs approximatives يعني تقريبية، لأن ما نقدوش هنا نعطيو des valeurs précises، لأن داك لو spectre de la lumière يعني لو spectre visible par l'œil humain هو واحد لو spectre اللي هو continu، يعني كنلقاو واحد dégradation des couleurs. يعني مثلا غادي نلقاو في البلو نلقاو بلو فونسي بلو كلير وكيختلفوا في لا لونغور دوند. اذا هنا نعطيو غير واحد القيمه تقريبيه لا لونغور دوند فاش كيكون عندنا واحد رادياسيون بلو. يعني هنايا كالكو فالور بالنسبه للروج. المهم اللي خاصكم تعرفوا بالنسبه لو روج هو اللي كيكون عنده لا لونغور دوند لا بلو غروند، بالنسبه لو فيولي هو اللي كتكون عنده لا لونغور دوند لا بلو بيتيت. بالنسبه للفيولي راه كيبدا تقريبا من 400 نانومتر. اذا موراه كيكون البلو خصكم تكونوا حافظينهم بالترتيب، يعني باش يسهل عليكم تعرفوا شكون اللي لا لونغور دوند ديالو كبر من الاخر. بالنسبه لو روج يعني هو قلنا اللي عنده لا لونغور دوند لا بلو غروند. الوغ موراه لو رونج موراه جون فير بلو فيولي، نقدروا نزيدو هنايا كولور انديغو. الوغ بالنسبه للروج راه ما كيتعداش 800 نانومتر، يعني ما كيوصلش حتى ل 800 نانومتر. بالنسبه للفيولي لان قلنا لا لونغور دوند هي ما بين 400 نانومتر وما بين 800 نانومتر. اذا بالنسبه لو روج ناخذ مثلا هاد لا فالور 750 نانومتر. اذا هنايا روج وتقد تبدل يعني على حسب واش روج فونسي ولا روج كلير، ولكن راه ما توصلش ل 800 نانومتر. اذا هنايا 750 نانومتر. بالنسبه للرادياسيون بلو 470 نانومتر. اذا هما قالوا لنا غير دي فالور ابروكسيماتيف، يعني غير باش نقارنوا لا لونغور دوند في الحاله ديال الرادياسيون روج وفي الحاله ديال الرادياسيون بلو. 8 indiquer comment varie la largeur L lorsqu'on remplace le laser émettant une lumière rouge par un laser émettant une lumière bleue. يعني هنايا شنو غادي يتبدل في الاكسبيريونس؟ غادي يتبدل لا لونغور دوند. اذا في الاول كان عندي لوميير روج وبالتالي لا لونغور دوند غادي تكون عندي ديال لا لوميير روج. فاش غنبدلوه بلا لوميير بلو تولي لي لا لونغور دوند ديال لا لوميير بلو. حنا كنعرفوا بان لا لونغور دوند لا لوميير بلو صغر من لا لونغور دوند ديال لا لوميير روج. يعني سي لامدا ديميني نرجعوا لهاد لا ريلاسيون هادي، يعني لان ما تبدلاتش دي ما تبدلش هاد لا ديستانس ما تبدلاتش هاد لا لارجور دو لا فونت. يعني هنايا بدلنا غير لامدا. اذا الا تبدلات لامدا بطبيعه الحال حتى لا لارجور دو لا تاج سونطرال غادي تبدل. الوغ سي لامدا ديميني الوغ ال ديميني. الوغ كومون فاري لا لارجور ال؟ الوغ لا لارجور ال ديميني باسكو لامدا ديميني. من بعد غنشوفوا كيفاش غتغير هاد لا لارجور ال سي اون ديميني لا لارجور دو لا فونت ا. يعني هنايا شنو كنغيروا؟ هاد ا غنرجعوا لميم غولاسيون. او دابا ما غيرناش هاد لا ديستانس دي، ما غيرناش لا لوميير، يعني لا لامدا ما غاديش تبدل. اذا شنو اللي غيرنا؟ هاد لا لارجور ا. اذا كنشوفوا هنايا بان ال اي انفيرسمون بروبورسيونيل ا، يعني سي ا ديميني الوغ ال اوغمونت. اذا هادشي كامل شفناه في الدرس، ما كاينش شي حاجه اللي هي جديده، يعني هذا اكزرسيس دابليكاسيون بسيط. ندوزو l'exercice 2. Même expérience, on réalise une expérience de diffraction à l'aide d'une lumière monochromatique de fréquence 4,44 fois 10 à la puissance 14 Hz. On place à quelques centimètres de la source lumineuse une fente verticale de largeur A. La figure de diffraction est observée sur un écran vertical placé à une distance D égale 50 cm de la fente. Alors la tache centrale est plus éclairée et plus large que les autres. Sa largeur est 6,7 fois 10 à la puissance moins 1 cm. 1. Quelle est la nature de la lumière que montre cette expérience? Alors l'expérience, le phénomène de diffraction, la nature ondulatoire de la lumière. Yani la lumière est une onde. De trouver l'expression de A en fonction de L1, D, nu et C. Calculer A. باش نلقاو l'expression de A غادي نتبعوا نفس les étapes اللي درنا في الدرس ولا اللي درنا في l'exercice 1. Alors كنكتبوا d'après la figure. Alors d'après la figure, tangente θ. Alors tangente θ est égale L1. Alors هنايا عطاونا هاد le symbole L1
divisé par 2. وبالنسبة le côté adjacent, c'est D. يعني tangente θ est égal L1 divisé par 2D. Alors θ est petit. وبالتالي tangente θ est égal à peu près θ. شنو غتولي لنا la relation θ est égal L1 divisé par 2D. هذه هي la relation الأولى. بالنسبة la relation الثانية كنحطوها نيشان. On sait que. Alors on sait que θ est égal lambda divisé par A. ها هي la relation الثانية. يعني من هاد les deux relations كنلقاو بأن L1 divisé par 2D est égal lambda divisé par A. على من بغينا نقلبو على A, alors A نردوها لهنا. alors A est égal نردوها 2D لهنا. يعني 2 fois D fois lambda divisé par L1. mais هنا ردو البال فهاد ليكسبرسيون ما خصهاش تبقى عندنا لامدا لأن طلبوا منا en fonction ديال لا فريكونس و لا célérité de la lumière dans le vide. غادي نكتبو avec لأن كنعرفو حنا بأن C est égal lambda fois la fréquence. إذا lambda est égal C divisé par la fréquence. إذا غادي نعوضو دابا lambda بليكسبرسيون ديالها. إذا شنو غادي تعطينا A est égal 2D بالنسبة lambda c'est C divisé par mu. وبالتالي هذا هو ليكسبرسيون اللي طلبوا منا يعني en fonction de D, C, L1 et la fréquence. وبالنسبة لابليكاسيون نيميريك غادي نعوضو كل حاجة بلا فالور ديالها ونردو البال غير لي زونيتي. الوغ بالنسبة للدرع عطاوها لنا سنتيمتر. باش نحولها للمتر نضربها في 10 à la puissance moins 2. بالنسبة لا célérité de la lumière dans le vide c'est 3 fois 10 à la puissance 8 mètres seconde moins 1. بالنسبة ل L1 عطاوها لنا en centimètre. الوغ غادي نردها للمتر نضرب في 10 à la puissance moins 2. 10 à la puissance moins 1 مع 10 à la puissance moins 2 تعطينا 10 à la puissance moins 3. وبالنسبة لا فريكونس راه عطاوه لنا بالهرتز. الوغ غادي نحسبو غادي نلقاو تقريبا الوغ A est égal 10 à la puissance moins 4 mètres. On place entre la fente et l'écran un bloc de verre de forme parallélépipédique comme l'indique la figure 2. يعني هنايا بلاص ما يكون عندي la propagation de la lumière dans l'air غتولي عندي la propagation de la lumière dans le verre. Alors l'indice de réfraction du verre pour la lumière monochromatique utilisée est 1,61. On observe sur l'écran que la largeur de la tache lumineuse centrale prend une valeur L2. Trouvez l'expression de L2 en fonction de L1 et N. إذن هنا باش تقدروا تجاوبوا على هاد لا كيسيون خاصكم تكونوا فاهمين جوج الحوايج بأن la fréquence ديال واحد la lumière monochromatique ne change pas, ne dépend pas du milieu de propagation. يعني هنايا كان la propagation dans l'air ولا dans le verre هاد la fréquence ما كتبدلش بأن la vitesse ou la longueur d'onde dépend du milieu de propagation. Alors حنا شنو بغينا دابا؟ بغينا هاد L1 ولا L2 en fonction de L1. حنا هاد L1 فين عندنا ليكسبرسيون ديالها؟ اما ناخدو هاد لا ريلاسيون هادي ولا ناخدو هاد لا ريلاسيون هادي بحال بحال. الوغ هاد لا ريلاسيون هادي لقيناها فاش كانت عندنا واحد لا بروباغاسيون ديال هاد لا لوميير دون لير. الوغ شنو لقينا بان اما تخدموا بهادي ولا بهادي بحال بحال. الوغ A est égal 2D ولا دابا نلقاو ليكسبرسيون ديال L1. الوغ L1 est égal غنجيبوها لهنا c'est 2D fois C divisé par A fois nu. الوغ هادي فاش كان عندي لا بروباغاسيون دو لا لوميير دون لير. الوغ فاش درنا هنايا هاد لو بلوك دو فير يعني ولا عندي لا بروباغاسيون دو لا لوميير دون لو فير. وبالتالي شنو غادي تبدل في هاد ليكسبرسيون؟ واش دي غادي تبدل؟ ما قالولناش بان غادي نبدلو هاد لا فونت يعني هاد لا ديستانس ما غاديش تبدل. بالنسبه ل A حتى هي ما كتبدلش يعني لا لارجور دو لا فونت ما كتبدلش. بالنسبه لا فريكونس قلنا ne change pas, ne dépend pas du milieu de propagation. mais بالنسبه ل C يعني لا فيتيس دو لا لوميير دون لير ماشي هي دون لو فير. وبالتالي هاد سي هي اللي غادي تبدل. اذا الا تبدلات سي بطبيعه الحال غادي تبدل لا لارجور دو لا تاش سنترال. اذا غادي تولي واحد لا لارجور L2. alors l'expression ديالها شنو غادي يتبدل؟ alors c'est 2D. هاد سي
غادي تولي في يعني la vitesse de la lumière dans le verre divisé par a fois la fréquence. وهادو ما غاديش يتبدلوا. Alors دابا حنا بغينا L2 en fonction de L1 et N. N هو l'indice de réfraction. ما بينش عندي هنايا l'indice de réfraction. حنا شنو كنعرفوا بان l'indice de réfraction يعني في هاد لو فار سي في ولا هو سي يعني la célérité de la lumière dans le vide divisé par la vitesse de la lumière dans le verre. يعني باش يبان لي هاد ليكسبرسيون هنايا غادي نقسم هادي على هادي يعني L1 الا درت L1 divisé par L2 شنو غادي تعطيني؟ دابا غادي نعوضو L1 بالاكسبرسيون ديالها L2 بالاكسبرسيون ديالها on simplifie par 2. alors هاد دي راه كاينه هنا وهنا بالنسبه ل A ما كتبدلش بالنسبه لا فريكونس ما كيتبدلش. شنو غادي يعطيني؟ alors علاش درنا L1 divisé par L2 باش تبان لنا هاد ليكسبرسيون C divisé par V u vert. alors شنو غادي تعطيني هنايا؟ غادي تبقى لي C divisé par V ديال لو vert يعني la vitesse de la lumière dans le verre وهاد C divisé par V c'est N وبالتالي L1 divisé par L2 est égal N. إذن L2 est égal L1 divisé par N. alors هذه هي l'expression ديال L2 en fonction de L1 et N. ولا بغيتو تخدموا هاد لا غولاسيون هادي يعني تقدروا تخدموا بهاد لا غولاسيون شنو اللي غادي تبدل فيها لامدا يعني هنايا كانت لامدا دون لير غادي تبدل لامدا دون لو فير يعني فاش زدنا هاد لو بلوك دو فير. الا تبدلات لامدا بطبيعه الحال غادي تبدل لا لارجور ديال لا تاش سونطرال غتولي L2 غادي ديروا L1 divisé par L2 غادي تعطيكم هي لامدا دون لير divisé par لامدا دون لو فير اللي هي l'indice de réfraction يعني بحال بحال. Alors quand on garde la source lumineuse et l'écran à leur place, on enlève le bloc de verre et on remplace la fente par un fil rectiligne vertical de la toile d'araignée. يعني دابا غادي نرجعوا للإكسبيريونس الأولى ما غنبدلو حتى حاجة من بلاصتها غادي نحيدو هاد لا بلاك اللي فيها هاد لا فونت ونبدلوها بواحد لو فيل ديال دو لا توال داريني يعني واحد الخيط ديال العنكبوت اللي بغينا نحسبوا لو ديامتر ديالو. اذا هاد لي زيتاب كاملين كنعاودوهم. شنو اللي كيتبدل هنايا؟ غير بلاصه ما ناخذو هنا اللي كتعني لا لارجور دو لا فونت كنخدموا بالدي لو ديامتر ديال لو فيل يعني فاش كيكون عندي ان فيل ولا ان شوفو كنخدموا بالدي لو ديامتر. اذا هاد لي زيتاب كاملين غادي نعاودوهم. شنو غادي يتبدل هنايا؟ غادي نعوضوها بالدي الو غادي تعطينا دي تيغال 2 fois D fois C divisé par L3. alors هنايا لا لارجور غادي تبدل ديال لا تاش سونطرال fois la fréquence. ونديرو لابليكاسيون نيميريك يعني شنو غادي نغيرو هنايا؟ غادي نغيرو هاد L1 ب L3. L3 عطاوها لنا هي 1 سنتيمتر اللي هي 1 fois 10 à la puissance moins 2. الو غادي نلقاو بان D الو هاد D est égal 6,60 تقريبا 6,66 fois 10 à la puissance moins 5 متر. بالنسبه لهاد ليكزارسيس راني خديتو من واحد ليكزامان ناسيونال ديال سيونس مات غاتراباج يمكن 2010. المهم غنخلي لكم المعلومات فاش غادي نحط لكم هاد البي دي اف لا ديسكريبسيون.